الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والأئمة المحدثين فضيلة الشيخ عبيد الله الفاروق حفظكم الله تعالى وأكرمكم في الدارين. حدثكم فضيلة الشيخ شريف الحسن رحمه الله تعالى الجلد الأول من الترمذي، وفضيلة الشيخ فخر الحسن رحمه الله تعالى الجلد الثاني من الترمذي، وهما يربيانه عن فضيلة الشيخ شيخ العرب والعجم شيخ الإسلام حسين أحمد المدني عن الشيخ شيخ الهند محمود الحسن الدهوندي عن الشيخين الجليلين الكريمين الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النانوتبي والشيخ العلامة الفقيه العصر رشيد أحمد الجنجوهي، وهما يربيانه عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجددي عن مولانا الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشاه عبد العزيز الدهلوي عن والده العارف بالله الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم النقشبندي قال أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي عن الشيخ سلطان بن أحمد المزاح المصري عن الشيخ شهاب الدين أحمد بن خليل السبكي المصري عن الشيخ نجم الدين محمد بن أحمد الغيث المصري عن الشيخ زين الدين زكريا بن محمد بن أحمد بن زكريا الأنصاري عن الشيخ عز الدين أبي محمد عبد الرحيم بن ناصر الدين محمد بن الفرات الحنفي عن الشيخ أبي حفص عمر بن أبي الحسن المراغي عن الشيخ فخر الدين بن البخاري عن الشيخ عمر بن محمد تبرزد البغدادي قال أخبرنا أبو الفتح عبد الملك بن أبي القاسم عبد الله بن أبي سال الهربي قال أخبرنا الشيخ القاضي الزاهد وأبو عامر محمود بن قاسم بن محمد الأزدي قال أخبرنا أبو محمد عبد الجبار بن محمد بن عبد الله بن أبي الجراح الجراحي المروزي المرزباني قراءة عليه قال أخبرنا أبو العباس محمد بن أحمد بن محبوب بن فزيل المحبوب المروزي فأقر به الشيخ السكة الأمين قال أخبرنا أبو عيسى محمد بن عيسى بن محمد ثورة بن موسى الترمذي ومتعنا بفيودهم وعلومهم آمين. قال حدثنا هارون بن موسى بن أبي علقمة الفربي المدني قال حدثني أبي عن هشام بن سعد عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قد أذهب الله عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء مؤمن تقي وفاجر شقي والناس بنو آدم وآدم من تراب. هذا حديث حسن. وسعيد المقبري قد سمع من أبي هريرة ويروي عن أبيه أشياء كثيرة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، وقد روى سفيان الثوري وغير واحد هذا الحديث عن هشام بن سعد عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو حديث أبي عامر عن هشام بن سعد.